أفغانستان دولة ذات إرث عميق وثقافة ثابتة في التاريخ الإنساني، مرت خلال آخر 50 سنة بتغيرات سياسية واجتماعية أثرت على الثقافة والصورة العامة لهذا الشعب. لذلك قررنا اليوم أننا نراجع فيلم لطيف قدم قصة معاناة أفغانية بشكل جميل ومؤثر. اليوم إخواني أصدقائي عائلتي في المر يراجع فيلم الأنيميشن المرشح لأوسكار عام 2018 The Breadwinner. في 2001 وتحت حكم طالبان لأفغانستان، فتاة تقص شعرها وتتنكر كولد عشان تقدر تعيل أهلها وتحاول إنقاذ والدها المسجون ظلما. قصة معاناة شعب كامل ظلم تحت حكم متشدد متعسر شوه تعاليم الشريعة الإسلامية بقوانين وتجسدت في قصة طفلة ومحيطها الصغير. إنتاج شركة كارتون سالون لعام 2017، إخراج الإيرلندية نورا تومي، وأداءات باللغة الإنجليزية من ممثلين أفغان، باكستان وهنود وغيرهم. الفيلم ترشح لأوسكار أفضل أنيميشن في عام 2018، وأعتقد أنه قدم قصة مهمة برسوم وموسيقى مؤثرة تستحق المشاهدة خصوصا في هذا الوقت من الزمن. لذلك أنصحك تجمع الصغار والكبار في بيتكم وتروحوا تشوفوه وبعدها ترجعوا لي هنا عشان نراجعه بشكل مختصر ونحرقه. Let's go. She should cover herself properly. Maybe you should stop looking at her. I can have you killed! I think business will pick up. If there are women present, cover yourselves now! Where is he being taken? To prison. القصة مؤلمة معظم الوقت، خليني أكون صريح، هذا ما هو فيلم سعيد. تم تجسيد طالبان على إنهم أشر وأعنف وأقذر مسلمي الأرض، وأفهم إنه بعض الأحيان يتم تبهير والمبالغة في بعض الشخصيات للأغراض الدرامية، لكني مقتنع أيضا أنه ما في دخان من غير نار، وأنه معظم أفعال الشخصيات الشريرة اللي نشوفها في الفيلم جاية من مصادر حقيقية فعلا. وأثناء ما إحنا بنشوف صراع شخصيتنا الرئيسية الفتاة بيرفانا وعائلتها مع طالبان، إحنا كمان بنتعرض لقصة أخرى خيالية بتحكينا هي بيرفانا عن شخصية واحد اسمه سليمان وصراعه لإيقاف فيل شرير قاعد ياكل المحاصيل حقت قريته. القصة هذه كانت لطيفة جدا وخيالية وتم تصويرها بشكل جيد، وكانت رمزية رائعة لحال بيرفانا والشعب الأفغاني، بالإضافة أنها كانت بريك لطيف يخرجنا من المعاناة اللي بنعيشها طول فترة قصتنا الحقيقية الرئيسية في الفيلم. في قصتنا تمر عائلتنا المسكينة بعدة محطات مليانة وجع وظلم على يد الجماعة، مما يضطر بيرفانا إنها تقص شعرها وتتنكر كولد عشان تقدر تروح تجيب أكل وشرب لأهلها، حتى نصل لذروة القصة ونعيش معاها محاولتها لإنقاذ والدها الذي تم سجنه ظلما بداية الفيلم، حتى نصل لنهاية غريبة جدا، لا هي سعيدة ولا هي حزينة، لا هي أنقذته ولا هي فشلت. تشعر بشعور غريب في نهاية الفيلم، كأنك تعلقت، كأنه مو هذه النهاية. وفعلا قعدت فترة أفكر إنه هل هو غلط في الصناعة، هل هم ما كتبوها صح؟ بعدين بعد القراءة والبحث اكتشفت إنه هذه أصدق نهاية لفيلم يتكلم عن حال الشعب الأفغاني، لأنه فعلا من 2001 وإلى يومنا هذا حال الشعب الأفغاني معلق، لا إنهم خضعوا وانتهوا تحت الحكم الجائر، ولا إنهم انتفضوا ونجحوا ونجوا منه. هذا هو الشعور اللي يتركك في الفيلم بنهايته. Girl, stop when I tell you. You're Parwana! Shasya? When you're a boy, you can go anywhere you like. رغم أوجاع وظلمة الأحداث، إلى أنه الفيلم نفسه كان ملون بطريقة لطيفة. تم تجسيد مدينة كابول بطريقة لطيفة وألوان صادقة تحاول فعلا تقديم أصالة هذه المدينة بشكل جيد، وفي نفس الوقت كتابيا تم كسر السوداوية ببعض الشخصيات الخيرة الطيبة، زي العجوز اللي قرر أنه يساعد بيرفانا نهاية الفيلم رغم أنه هو ينتمي إلى طالبان، وزي أخوها الصغير زكي. يا الله يا زكي، أرجوك خلي عينك على زكي وانت تتفرج، كان كوميك ريليف، شخصية كيوت لطيفة إلى أبعد حد. بالنسبة للأداءات الصوتية والساوند
الساوند تراك كانوا جيدين جدا، يعني ما في شيء مبهر لكنهم وصلوا للقصة بشكل جيد. كنت أتمنى أشوف هذا الفيلم باللغة الأفغانية الداري أو الباتشو عشان من جد يكون أصيل وأصلي وجيد، لكن للأسف تم صناعته باللغة الإنجليزية اللي دائما تكون مصطنعة بالنسبة لي لما تحاول أنها تقدم قصص غير إنجليزية أصلا. لكن إيش نسوي، هذا الواقع وهذا المفروض، وهذا اللي يسهل على الصناع أنهم يوصلوا الفيلم وقصته لأكبر عدد ممكن من الناس، رغم أنه عادي الناس ممكن تشوف أفغاني وتشغل ترجمة. يلا عوافي. I'm going to find Boba. No, you're not. I'm going. There's nothing you can do to stop me. Maybe if we think of it like a story, huh? Is it a happy story or a sad story? Just wait and see. ختاما يا أصدقاء، في فيلمر دائما نحب نسلط الضوء على أفلام تخدم قضايا مهمة نعتقد أنه نحتاج يزداد الوعي حولها، وما في أهم من هذه القضية أنه فعلا نسلط عليها الضوء الآن، قضية الشعب الأفغاني ومعاناته الدائمة. فأتمنى من كل أنه يشوف الفيلم ينصح فيه للآخرين ويقول لنا إيش رأيه فيه. بالنسبة لنا الفيلم كان جيد جدا، صحيح فنيا كان ممكن يكون أفضل، لكنه قدم القصة واستعرض معاناة الشعب الأفغاني بشكل جيد. لذلك تقييم فيلمر للأنيميشن بريد وينر هو 8/10. قل لي أنت إيش رأيك في الفيلم تحت في التعليقات، وإذا في أفلام أخرى تخدم قضايا سامية نحتاج إنه إحنا نراجعها قل لنا عليها تحت في التعليقات. سبسكرايب حيسهل تواصلنا، لايك لو عجبكم الفيديو، ودائما كونوا فيلمرز. في الآونة الأخيرة إنه زاد الجدل والصراع على كون التاتو حق براء حقيقي مو حقيقي، براء فسخ الحياء والدين ولا هو هذا بس مؤقت عشان الفيلم. فأنا عشان أقطع الشك باليقين وأنهي الجدل